مرحبا بكم على قناة الهندسة الطبوغرافية والأشغال البحرية. Créer la liste de tous les points. غنشوفو هاد لوبسيون هادي حتى هي اللي كنحتاجوها. دونك هنايا عندنا 124 بوان توبوغرافيك ايتي فاليدي. بوان توبوغرافيك créer la liste de tous les points, créer la liste des points. Dessin point au point. Afficher la liste des points. Mais dans nos créations, on doit afficher. Donc, هادو les points اللي تكرياو. هادو 124 بوان اللي عندنا في الديسان. 124 بوان 3 دي، يعني مكاينش شي بوان اللي فيها زيرو ولا كلهم 3 دي، كلهم فيهم الزاد. دونك تا الزيرو راه محسوبة من 3 دي، غير هي الا كانت بسيزية الزاد راه كتسمى 3 دي. كانتي مسيزي غير اكس ايكغيك والزاد مكيناش راه كتسمى 2 دي. دونك هادي لابري لا فيرغيل شحال كاينة، يا اما تعطيها 2 ولا 3 ولا كدا. هنا يمكنلك تخرج ليستين سو فورما ار تي اف و بيان داونلود ديسان. سيليكسيون بار كونتور، يعني بغيتي تعاود تحكم في الليستين تجي لهنايا ديرو ايشاب، تجي لهنا دير سيليكسيون بار بولين تراجي. غنجي ندير ايشاب، غنديسيني مثلا بغيت نخرجها واحد العدد تاع لي بوان. دونك مثلا بغيت نخرج غير هادو في لا ليست دي بوان، دير كلور يا اما نسيليكسيوني مانيالمون. الا كنت نخدم بهاد لوبسيون هادي راه غنتحكم في داك البولي لاين. بوان توبوغرافيك غندير افيشي لا ليست دي بوان، غنجي لهادي سيليكسيون بار بولي لاين. هادو هما البوانات اللي كاينين في التراجيوم. دابا بغيت نخرج ليستين، سواء نخرجهم ار تي اف ولا اكسل ولا دي دبليو جي. دي دبليو جي نحطهم كامل، تحطو ليا غير هاد الشيء. ماشي نعاود من الاول. غنجي لكواليتي دي بوان توبوغرافيك، افيشي ليستين دي بوان. دونك هاهو مافيشي لك كلشي قاع اللي كاينين في الديسان 124 بوان. الا بغيت نختار منهم غير داكشي اللي وسط البولي لاين كنجي لهذا سيليكسيون بار كونتور، هذا شفت ليا كاع داكشي اللي كاين وسط السيركل. الا درت الاولى، الا درت هاد الاولى هادي سيليكسيون بار بولي لاين يشد ليا البوان اللي متوشين للبولي لاين. طونك البوان حتى البوان ممتوشيه للبولي لاين مغادي يعطينا والو.
داكور. دونك خصني نسيليكسيوني على هاد الأوبسيون الثانية باش يعطيني هادشي اللي سميتو. غنجي لهاد ليستين او فورما هادشي راه كلشي تيكون غير راكورسي، هاد لي زوبسيون كاملين غنشوفوهم هنا، ماشي كاين بزاف تاع لي زوبسيون غير كيعاودو وصافي. ستاتيستيك دي بلوك يعني ما تعرف عطيه الكالك اللي هنا، عطينا الكالك يعطيك قاع داك ستاتيستيك. درتو لي بوان دو ديسان. دونك هاهو عطاك السمية ديال الكالك والماتريكيل، كوان باغوش البوان لي هابطة البوان لي طالع، عطيتي الماكسيموم والمينيموم كتخرج ليستين ديالك، ماشي مشكل هادشي كي والو. بوان توبوغرافيك قلنا شفنا هادو كاملين. غنجي لهاد ديسيني ان طابلو دون لو ديسان، بحال داك الطابلو اللي خرجت في الاول نعاود نخرجو، راه هو هذاك الطابلو اللي كاين تما، هذا ديال افيشي لا ليست دي بوين راه هو نفسه ديسيني ان طابلو. غنمشي بالماتريكيل ولا بالزيكس ولا بالكونتور، غير هذيك لوبسيون زوينه كتقدر تتحكم في الكونتور اللي بغيتي، البوين اللي بغيتي، حتى هنا كتحكم في اللي بغيتي، يعني يا اما تسيليكسيوني مانيير تختار بوين ببوين ولا تختار كلشي. دونك هنايا بغيت تحطهم في دون لو ديسان هاد الطابلو كوباديس دي بوين توبوغرافيك ديسان دي طابلو. بغيتي سيليكسيون مانيير تقدر تسيليكسيوني البوينات اللي بغيتيها، مثلا هادو بركة. نسيت هنا بغيتي البارامتر هنايا لي كود كدا تخرج الماتريكيل اكس ايكغيك، بغيت تزيد عليهم حتى زد صافي هادشي اللي كاين. بغيتي تبدل العنوان كتبدل العنوان، خلينا العنوان اصلا نحافظ عليه، غندير كوبي ندير بوان توبو باش تبان ليكم. هاهي العنوان بوان توبو ماتريكيل. كنعاود ندير سيليكسيون مانيال ونخلي السمية الأصلية ديالها. بغيتي تبدل الكولور هنا نون دو كالك باش يبقى لك فواحد الكالك. بغيتي ديسيمال لابري لا فيرغي شحال، سي بون. هذا فيه اكس ايكغيك، هذا فيه اكس ايكغيك زد، ماشي غنجيو نجيو الكوباديس دو دي بوان توبوغرافيك اكريغ ان فيشي دي بوان. يعني الا بغيت، يعني الا عندك هاد البوانات في الاوتوكاد بحال هكا، صيفط لك شي حد لي بوان بحال هكا بغيت تخرجهم تردهم لفيشي تكستي العكس، ايوا دير الشارجمون ودير اكسبورت. غتجي لنا كوباديس دو دي بوان توبوغرافيك اكريغ ان فيشي دي بوان، كتسيليكسيوني مانيير ولا بلي كالك. الا كليكيتي على لوبسيون الاولى كيمشي اوتوماتيك، كتعطيه لي كالك هنا كيمشي كاع داكشي اللي كاين في الكالك كيجبدولك، يعني 124 بوان يخرجلك. دونك هنا كدير فين بغيتي تلوحها في البيرو مثلا، في البيرو نسميوها اس باش تعقل عليها. اوكي الا جيتي للبيرو هنايا غتلقى اس نديرو لها بوان تكستي، غتافيشي ها الماتريكيل، ها لي زيكس، ها لي زيكراي، ها الزد. مفهوم. نرجعو لهاديك لوبسيون ديال بوان توبوغرافيك اكريغ ان فيشي دو بوان.
هكا ديال هذا هو الهدف منها. بغيتي تكري دون لو ديسان هنا كاين بزاف تاع لي تيب. بغيتي تكري على شكل لاباراي يعني فيشي فورما لايكا وتشارجيه في لاباراي، راه كدير اكريغ فيشي دو بوين د لايكا ولا ترامبل ولا سوكيا ولا جيوباز. نخليو فيشي دو بوين كوروني ندير اوكي. دونك سي بون. هذا هو الهدف من هذيك اكريغ ان فيشي دو بوين. هاهي كوفاديس دو دي اكريغ ان فيشي دو بوين باش كتاكسبورت اديسيون ديال بوين. الا بغيت موديفي بوين وحده كتجي هنا كتسيليكسيوني عليها غتشوفها الماتريكيل. ها لالتيتيد بغيت تزيد في لالتيتيد تزيد فيها، بغيت تنقص فيها تنقص فيها، بغيت تبدل لي زيكس ايكغيك زاد اكسيتيرا. هاهي الزاد ديالها هنا راه داير لك دو ابر لا فيرغول يعني هذا ماجوري. هنا راه عطيك 4 شيفر يعني هي راه 1 7 0. والانجل دو روتاسيون يعني بغيت تدور الماتريكيل ولا تخليه كيف ما هو واقف كيف ما هو. دونك خليه كيما هي سي بون هادي مفهومه. كوفاديس دو دي بوين توبوغرافيك سيليكسيون بار كونتور. هادو ديجا شفتهم لكم في واحد الفيديو نعاودوهم ماشي مشكل. سيليكسيون بار كونتور يعني غنكليك على سيليكسيون بار ماتريكيل يعني كوفاديس دو دي بوين توبوغرافيك سيليكسيون بار ماتريكيل يعني غتسيليكسيوني بار ماتريكيل. غتقول مثلا بغيت من 1 ندير تيري وغندير 50 يعني هاد غيجبد ليا من 1 حتى 50 لي بوين كاملين. ماتريكيل دي بوين سيليكسيوني عشرين بوين. ندير كوبي كوفاديس دي بوين تو بوين سيليكسيون بار ماتريكيل يعني كطير الماتريكيل كيسيليكسيون في البوين. ولكن هاد لوبسيون مخدمتش في 14. سيليكسيون نشوفو سيليكسيون بار بوليلاين يعني تراجع يعني اي بوليلاين كيتوشي لي بوين يعني فوا داخل فيهم بحال هكا كيشدهم لك. باغ اكزومبل سيليكسيون كوفاديس دو دي بوين توبوغرافيك سيليكسيون بار بوليلاين. هذا هو الغول ديالو. كاين لي زوبسيون كيبان ليا في كوفاديس 2014 حنا ما خدامينش. غنعاود نتاكد. كوفاديس دو دي بوين توبوغرافيك سيليكسيون بار كونتور كابتشير.